رحت على الشام ورجعت من الشام والناس عم تسألني شو رأيك ننزل على سوريا؟ فينا نرجع نزورها ولا برأيك نخليها ذكرى؟ الصراحة ما قدرت جاوب، لأنه الحكي ما بيشبه الشعور، واللي رايح على الشام ما عم يروح يقيس الوضع، عم يروح يسترجع إحساس. الشام ما بتنحكى، الشام بتمشيها وبتحسها. بس اللي بيروح على سوريا هلأ مو رايح سياحة، رايح يشعر، يحضن شي ضل ناطر فيه، يمشي بشوارع كان مأمن فيها، ويقابل نفسه بعمر تاني. سوريا ما فيها أجوبة، بس فيها حنين، وبكفي أوقات إنك تطل من شباك وتتذكر إنك أنت كنت هون، وإنه رغم كل شي لسه بتحبها وعندك أمل. مسافة أمان.